Les petits fours اللي هبلنا كامل ونظلوا نجربوا في الوصفات باش يخرج لنا كيما تاع المحلات. انا لقيت له ال vice. شوفوا واحد المكون تضيفوه ل petit four تاعكم يجي تاع برا. شوفوا déjà شكله راه يعبر عليه واحد البنه هايل هايل. بسم الله. في المكونات نسحقوا 250 غرام زبدة طرية، كاس الا ربع سكر، تحبوا ديروا الناعم ولا العادي، نديروا نص كاس زيت، نديروا زوج بيضات بحرارة المطبخ، نديروا مغرفه صغيرة فانيليا. هنا درت عطر الزبدة يتواتى بزاف مع ال petit four، يجي بزاف هايل. درت رشه تاع الملح. ندي نخلطهم مليح. شوفوا تخلطوا بال batteur ولا بال pétrin ولا بيدكم، لازم تخلطوا مليح. الخليط لازم يولي كيما الكريمة ويتضاعف، ومن المستحسن باش يصلح لكم ديروا ال batteur ولا ال pétrin. شوفوا كيفاه ولا الخليط تاعنا. ونجيب المكون السحري. شوفوا جيبوا كاس تاع بسكويت مطحون، اي بسكويت تحبوا ديروا، بيمو ولا بسكويت اللوتيس ولا بسكويت سبيكيلوز، او جاي كيما تاع اللوتيس يجي بزاف بنين. انا درت سبيكيلوز. ونزيدو كاس تاع نشا، نخلطهم مليح ونبدا نضيف في الفرينة. ضفت الكاس الاول تاع الفرينة، انا كيلت بهذا الكاس درت كلش. نضيفو نص مغرفه كبيرة تاع خميره كيميائية، حوالي 10 غرام. نخلطهم ومن بعد نضيف الكاس الثاني تاع الفرينة بالتدريج، لانه الخليط لازم يبقى طري بزاف يتلاصق لازم. هنايا حبيت نتاكد من الخليط، لقيته ناقص شوية، كملت الكاس الثاني كامل ونخلط. دوك نوريكم القوام اللي نسحقوه. هذا هو ال petit four لازم يبقى طري بزاف، ما لازمش تيبسو، sinon مش حيه يخرج لكم في ال poche à douille. وما تخليوهش ثاني يعني ناقص فرينه. نتوما ديروا زوج كيسان، ديروا كيما درت انا، يعني الكيل راهو محدد. نديرو في ال poche à douille وشوفوا كيفاه ساهل باش يخرج. نجيب ال plat اللي حنديرو في ال four، ندير فوقو papier cuisson ونديرو ب la poche كيما راكم تشوفوا. ديروا وردات ولا ديروهم بشكل طولي. هنا بعد ما كملتهم ندي نطيبهم على 180 درجه، ال four شاعل من الفوق ومن التحت. هنا نسيت ما درتش هذه الحركة، ديروها قبل ما تدخلوهم في ال four باش من بعد كي نعمروهم بالشيكولا من الفوق، واللي مش حتعمرهم تخليهم. نديروا الشكل ال deuxième هذا، يعني ال petit four مشهور بهذا الشكل. شتو العجينة كيف راهي طرية وسهل باش تخرج. نزيد ندخل هذا ال plat ثاني يطيب. بعد ما طابوا لي الحبات تاعي انا خليتهم تحمروا باش يجيو كيما تاع برا، ما تخليوهمش بويض، حمروهم باش يجيو ملاح. هنايا نجي نلصقهم بال confiture ولا la gelée كيما تحبوا، ولا بالشيكولا ولا كيما تحبوا ديروا. راهم هشاش يذوبوا في الفم، على بالكم جاو كيما الغريبيه tellement هشاش بزاف. وهذا الكاطو راني درته في العيد، ويعني لدوك ما حطيت الوصفة وشوا. هذا هو الاول اللي خلاص انا كليته كامل، على بالكم ما خليت حتى حبه، وباه درت الانواع الاخرين. هنا جيت نديكوريهم بشوية تاع الشيكولا من الفوق، وهذو درت لهم غير خطوط من الفوق، جا بزاف بنين يذوب في الفم. بعد ما كملت التزيين شوفوا التحفة الفنية اللي تحصلنا عليها، روعة روعة روعة. شوفوا جربوا هذا الوصفة، اللي ما عجبتهاش تعاود ترجع وتقولي في التعليقات، مستحيل ما تعجبكمش، يعني مستحيل. جات ما شاء الله. هذه كانت وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى تكون عجبتكم، واذا عجبتكم ارجعوا قولوا لي في les commentaires وديروا لي j'aime.